بالنسبة لل tableau d'avancement اللي هو الجدول الوصفي، دائما كنرسموه بهذه الطريقة هذه. هنا كنكتبوا الفوق l'équation، المعادله. اللي بغى ياخذ screen، 3 2 1 تشك، 3 2 1 تشك، 3 2 1 تشك. اذا دائما الفوق كنديروا l'équation او المعادله. هنا في هذه الخانة كنديروا l'état، وكاينين ثلاثة ديال الحالات: l'état initial، l'état intermédiaire و l'état final، الحالة البدئيه، الوسطيه، النهائيه. وهنا كنحطوا l'avancement. في l'avancement كنديروا دائما zéro في الاول، x x f، x x f، صافي، zéro x x f. مزيان مزيان. هنا كنحطوا كميات المادة بالمول. كاين اللي كيدير هنا الحالة القصويه، يعني كيدير l'état maximal، وهنا كيدير x max، فحال فحال، حاليا فحال فحال. صافي، مزيان مزيان. دابا المشكل هو المعادله. المعادلة راه هضرنا عليها في ال live الاول والثاني والثالث الا بقيتو عاقلين، وقلت لكم كيفاش كنصايبوا، كيفاش كنوصلوا للمعادله ديال التفاعل اللي هي l'équation bilan. اللي ما كانش عارف كيفاش كنوصلوا ليها راه يرجع يشوف ال live الاول والثاني والثالث، راه مهمين. ولا يدخل عندي اليوتيوب يكتب اش prof حارتي، غيطلع ليه واحد ال live خاص بالمعادلات، كيفاش يصيب المعادله. المهم دابا حنايا المعادلة مثلا عندنا افتراضا عندي هذه المعادله، عندي جوج a مثلا، هذا معاملات هادو، جوج a زائد مثلا 3 b غادي يعطيني مثلا جوج c زائد 3 d. استاذ، شنو هما، كيفاش هاد a و b و c و d؟ هذا غير هذا بحال تنقولوا en général، يعني في l'état اللي هي اش en général خدمت لكم بهذه المعادله: جوج a زائد 3 b كيعطيني جوج c زائد 3 d. حنا غنشوفوا معادلات من غير هادو. دابا انت فهم معايا غير هادي وسير معايا دقه دقه. هنا كنهضروا على كمية الماده. الا بقيتوا عاقلين، في الاخر live هضرت لكم على كمية المادة ووريتكم كيفاش كنحسبوها وشنو هما الطرق باش كنحسبوها، وقلنا راه فيها بزاف ديال العلاقات وهضرنا على كل علاقة على بوحدها، ياك ولا لا؟ اه استاذ. دابا افتراضا، قلت افتراضا، لقينا بلي ان هذا عنده مثلا عنده هذا مثلا عنده 1 مول، عنده 1 مول، صافي، وهذا مثلا عنده 3 مول. هذا عنده 1 مول وهذا عنده 3 مول. هذا عنده a خلطنا منه 1 مول و b خلطنا منه 3 مول. كيفاش كنصيبوا ال tableau d'avancement؟ انت غير اسمع معايا الله يعطيك الخير. في النواتج باقي ما كاين والو. يلا دابا انت تخيل معايا، دابا جبنا براد غنديرو فيه السكر واتاي والنعناع. واش تكون لينا اتاي؟ لا، مازال ما تكونش اتاي. شميتي شي ريحه اتاي؟ لا، ما كاينش اتاي. اذا كنديرو zéro zéro، حيتاش باقي ما تكونوش النواتج. يلا جبنا السكر والنعناع واتاي والخبز وكذا، صافي. اتاي ما تيكونش فيه الخبز. المهم يلا جبنا السكر والنعناع ماشي الزيت، لا، والماء. صافي استاذ. في l'état intermédiaire، في الحالة الوسطيه، شتي هاد واحد اللي كانت عندي هنا غنعاود نكتبها. ضرب لي على المعامل اللي كاين الفوق. شنو هو المعامل اللي كاين هنايا؟ كاين جوج. شتي هاد جوج اللي كاينه هنا؟ هيا غنعاود نكتب ناقص جوج x. راه هاد جوج اللي كاينه هنا راه هي هاد جوج اللي كاينه هنا. صافي، تنعاودو نديرو المعامل اللي عندنا ناقص deux x. هنا شنو عندي؟ ثلاثة، غنديرو ثلاثة ناقص. اش عندي هنا؟ ثلاثة، غندير ناقص ثلاثة x. في النواتج شنو عندي هنا؟ جوج، عندي جوج، غادي ندير جوج x. اشنو عندي هنا؟ ثلاثة، غندير ثلاثة x. مزيان مزيان استاذ. في l'état final كنحيدو غير x كنعوضوها ب x f. غنديرو واحد ناقص جوج x f، وغندير ثلاثة ناقص ثلاثة x f، وغندير جوج x f، وغندير ثلاثة x f. صافي، مزيان مزيان استاذ. ها انت المعادلة يا اما انت كتصيبها يا اما هما كيعطيوها لك. شناهي؟ هما كيعطيوك المعادلة déjà مصيبه. حلف والله ما نكذب عليك. شتي هاد l'équation هادي يا اما انت اللي كتصيبها ولا هما كيعطيوها لك في التمرين واجده، ما كتعذب انت ما والو، كيعطيوك المعادلة واجده، وحتى هادو كيعطيوهم لك. شنو كدير انت؟ كترسم الطابلو بهاد الطريقة هادي وكتحط هنايا هاد كمية المادة ديال الاول وكمية المادة ديال الثاني، وهنا كنديرو zéro zéro، وهنا كنخدموا الطابلو بهاد الطريقه. مزيان مزيان. نعطيكم شي مثال واحد اخر. استاذ، ارى لنا شي مثال واحد اخر. نعطيكم مثال، عطينا استاذ شي مثال. ها انت. مثال رقم 2، exemple. غناخدو exemple، غادي ناخدو exemple numéro 1. مثلا عطيتكم معادلة فحال هكذا. مثلا خدينا معادلة فيها 2 Al 3 plus، 2 Al 3 plus زائد مثلا 3 Cu كيعطينا مثلا 2 Al، 2 Al زائد مثلا 3 Cu 2 plus، 3 Cu 2 plus. شوف، انا باش ما نضيعش الوقت، باش ما نضيعش لكم الوقت وما نضيعش لراسي الوقت، هاد الطابلو ما غنبقاش نرسمو بحال هكذا. نتوما غترسموا الطابلو بهاد الطريقه. عقل مزيان، انت غترسم الطابلو بهاد الطريقة وانت غترسم الطابلو بهاد الطريقه. انا ما عنديش الوقت، غنحط غير المعادلة وغنعمر لك الطابلو، صافي. افتراضا قلت لك خلطنا مثلا 2 moles من هذا مع 2 moles من هذا، جوج جوج. اشنو غندير في النواتج؟ اشنو هنايا؟ zéro وهنا zéro. شوف، تكلم معايا، تكلم معايا، بغيتك تجاوب. حرك حرك فمك، حرك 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 ليا فمك. اش غنحط هنا؟ ها دابا عجبتيني. غنحط جوج وغنقص منها جوج x. برافو عليك. اشنو غنحط هنا عاوتاني؟ جوج. وشنو غنحط هنا عاوتاني؟ ناقص. برافو عليك. اشنو غندير في النواتج؟ النواتج، النواتج، جوج x وهنا استاذ 3 x. برافو عليك. L'état max، l'état final، غندير جوج ناقص جوج x F وغندير جوج ناقص 3 x F وغندير جوج x F وغندير 3 x F. نعاود باش تفهم مزيان. هاد المعادلة يا اما انت كتصيبها، وراه قلتها لكم في ال live الاول والثاني والثالث، انت كتصايب المعادله، كتصايب l'équation bilan، هضرنا عليها، او لا هما كيعطيوها لك. هذا باب سديناه. هاد الارقام اللي هنا، واحد، ثلاثة، ملي كنجيبهم؟ يا اما حنا كنحسبوهم بال live اللي كان قبل. الا بقيتي عاقل، اخر live كنا تكلمنا على ياش؟ على كميات الماده. غترجع للانستغرام عندي وغتقلب على اخر live اللي فيه كميات الماده، غتلقى كيفاش كنحسبوا هاد كميات الماده، صافي. او لا عاوتاني هما كيعطيوها لك. هنا عطاونا جوج جوج، شنو درنا؟ zéro zéro. درت جوج ناقص جوج x، درت جوج ناقص 3 x، درت جوج x، درت 3 x. هنا حيدنا غير x، عوضناه ب x F. الدراري، واش هادشي واضح؟ واش الامور بالنسبة لكم واضحه؟ هذه ال page numéro 1، لان هاد الوراق غادي نلوح لكم في ال groupe ديال تيليجرام. هاد ال page numéro 1. قول لي عافاك، واش الامور واضحة بالنسبة لكم؟ واش هادشي مفهوم الى حدود اللحظه؟ واش هادشي مفهوم الى حدود اللحظه؟ جاوبوني عافاك في les commentaires. جاوبوني جاوبوني. بسبابك جبت 18، احسن prof، الله يحفظك. شكرا جزيلا اختي، بارك الله فيك. الناس ديال 18 كنشوفكم واضحة وضوح الشمس. مزيان. دابا هانتوما tableau d'avancement، الطابله، الطابله، يلا ودار مع دابا ال tableau d'avancement. قال لك tableau d'avancement واضح، tableau d'avancement راه مزيان. دابا غنتكلموا على كيفاش نلقاو l'avancement maximal، كيفاش نلقاو l'avancement maximal. دابا هنا كاين deux méthodes. كاين méthode غنعطيها لك انايا وكاين méthode غيدير معاك ال prof ديالك. دير انت الطريقة اللي بغيتي والطريقة اللي عجباتك والطريقة اللي جاتك زوينه، بجوجهم صحاح، بجوجهم صحاح. نمشيو للطريقة الاولى اللي غيدير معاك الاستاذ في المدرسه. اسمع، غادي ناخذ المثال الاول، غناخذ هذا مثلا، غناخذ هذا المثال الاول، هذا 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 هذا. كيفاش غنتكلموا باش نلقاو l'avancement maximal؟ يلا سمعوني عافاكم. اسمع، كيجي ال prof وتيقول لك نفترض، اسمع، كيخدم بالافتراض، كيقول لك on suppose، كيقول لك فحال هكذا. اسمع، كيدير واحد العارضه، تيدير واحد العارضة فحال هكذا وتيقول لك on suppose باللي ان اش؟ باللي ان هذا اللي هو A، باللي ان A est le réactif limitant. كيفاش؟ انا نشرح لك كلشي وغتفهم كلشي. نفترض، تيقول لك بحال هكذا، نفترض ان ال prof كيقول لك في التمرين ولا في الدرس، نفترض ان، كيقول لك نفترض، كنفترضوا باللي ان A، نفترض ان A هو المتفاعل المحد، هو المتفاعل المحد. وهذه كتلقى بزاف ديال ال profs كيديروها في المدرسه، ف وليت ديرها نتايا. On suppose باللي ان A هو le réactif limitant. C'est-à-dire شنو؟ الا كان A هو le réactif limitant، شنو معنات le réactif limitant؟ معناته انه غيسالي. وشنو هي غيسالي؟ هي égal à zéro. كنجي كنقول بلي ان هذا واحد ناقص جوج، وهذه ما كنردوهاش x f، كنردوها x max واحد، كنردوها x max واحد égal zéro. وكنحل المعادله. كندير اش؟ كنحل المعادلة اللي قريت في السابع. كنجيب واحد لهاد الطرف، غتبقى عندي ناقص جوج x max واحد، جوج x max واحد كتساوي ناقص واحد. الا بغيت نلقى x max واحد، x max واحد بطبيعة الحال غتساوي ليا واحد على جوج. اللي غيسولني: استاذ، فين مشات ناقص مع ناقص؟ اختزلناها، حيدنا هاد ناقص مع هاد ناقص. وشنا هي واحد على جوج؟ راه هي 0.5. يعني ان x max واحد، x max واحد خرج كتساوي 0.5. واش كملنا؟ لا، مازال باقي، باقي ما كملتيش بابا. يلا لقيتي الاول، يلا لقيتي x max واحد. وشنو كنرجع ندير دابا؟ كنعاود نقول لي عاوتاني on suppose، كنفترضوا عاوتاني، on suppose بلي ان اش؟ بلي ان B هو le réactif limitant، بلي ان B est le réactif limitant. صافي، مزيان. كنفترضوا، نفترض ان، كنقول نفترض ان، نفترض ان B هو المتفاعل المحد، B هو المتفاعل المحد. كيفاش؟ انت تفهم. كنرجعو عند B. فين هو B؟ هو هذا، ياك؟ هذا هو B. اشنو عنده هنا؟ 3 ناقص 3 x f. اشنو غندير انايا؟ غندير 3، غندير 3، غندير 3 ناقص 3 x max جوج كتساوي zéro. غنحل المعادله. ملي غنجيب 3 لهاد الطرف غتولي عندي ناقص 3 x max 2، ناقص 3 x max 2 كتساوي ناقص 3. غنختزلو ناقص مع ناقص وغندير x max 2، x max 2 كتساوي 3 مقسومة على 3 هي واحد مول. دراري، بغيت نسولكم، شكون اللي صغر؟ واش x max واحد ولا x max 2؟ شكون هي la valeur اللي صغيره؟ واش x max واحد ولا x max 2؟ غتقول لي: استاذ، راه la valeur الصغيرة راه باينه، هي 0.5. غادي نقول لك برافو عليك، la valeur الصغيرة هي x max واحد. وشنو، ايش استفدنا من هذا؟ ايش استفدنا من هذا؟ انا نقول لك ايش استفدنا. غنقول لك بلي ان x max واحد، x max واحد مالها؟ Inférieur à x max 2، à x max 2. Donc في هذه الحالة هذه كتكون عندي x max، في هذه الحالة كتكون عندي x max هي la valeur الصغيره، والفيلم ديالنا سالا. يعني كناخذوا la valeur اللي صغيرة اللي هي 0.5، والوحدة شنو هي؟ مول. استاذ، ما فهمتش. ها انت غتفهم دابا، ها انت غتفهم دابا. كنعطيوك معادله، كنعطيوك عفوا tableau d'avancement، كنعطيوك ال tableau d'avancement، الجدول الوصفي. الا بغينا نقلبوا على x max، شنو كنمشيو نديرو؟ كنديرو هذا égal zéro وهذا égal zéro، وكنحل هذه المعادلة وكنحل هذه المعادله، وكنقلب على الحل الاول ولا الحل الثاني. الا خرجوا حلول مختلفين كناخذوا الحل اللي صغير، وإلا خرجوا حلول فحال فحال كناخذوا داك الحل. متى خرجت لينا 05 05، شنو هي x max؟ هي 05. خرجت 05 1، شنو هي x max؟ هي 05. مزيان مزيان. هانتوما عندي واحد المثال رقم واحد، هو هذا l'exemple numéro 1. هاد l'exemple numéro 1 بغينا نعرفوا شكون هو le réactif limitant. Exemple numéro 1. شوف انت بطبيعة الحال اش غادي دير. غتقول on suppose بلي ان Al3+ هو le réactif limitant. صافي، انا باش ما نضيعش الوقت غادي ننقز هاد المرحلة هادي ديال. صافي، غنقول ليه ها انت. غنجي فحال هكذا وغنقول ليه بلي ان اش غنقول ليه؟ On suppose بلي شنو؟ بلي ان Al 3 plus، بلي ان Al 3 plus راه هو شكون؟ راه هو le réactif limitant. صافي، مزيان مزيان. استاذ، شنو معنات on suppose بلي ان هذا هو le réactif limitant؟ معناتو بلي ان هذا égal zéro. غنردو هذه égale zéro. غنديرو جوج جوج ناقص جوج x max واحد égal zéro. وغنحل المعادله. غنجيب هاد جوج لهاد الطرف، غتولي عندي ناقص جوج x max واحد كتساوي ناقص جوج. غنختزلو ناقص مع ناقص وغنقولو بلي ان x max واحد، x max واحد كتساوي جوج على جوج، الا حسبناها هي واحد. اذا x max واحد راه كتساوي 1 مول، 1 مول. مازال ما كملتش، باقي ما كملناش. اش كنمشي ندير دابا؟ كنرجع عاوتاني للمعادله ديالنا، لل tableau d'avancement، وكنفترضوا بان هذا هو le réactif limitant. غنقول ليه عاوتاني on suppose بلي ان Cu هو شنو؟ هو le réactif limitant. C'est-à-dire شنو؟ C'est-à-dire بلي ان égal شنو؟ Égal zéro. يعني ان هادي égale zéro، يعني ما بقاش. غنقولوا جوج جوج. دراري، واش هادشي واضح؟ دراري، ياك ما نعسو؟ دراري، ياك ما كجاكم النعاس؟ جوج ناقص ثلاثة x max جوج égal zéro. غنقول ليه بلي ان ناقص ثلاثة x max deux égal moins deux. غنقول ليه بلي ان x max deux égal 2 sur 3. اللي عنده calcul، غتخرج 0.33 واقيلا، ياك ولا لا؟ الدراري، اللي عنده calcul، شحال غتخرج جوج على ثلاثة؟ شحال هي عافاكم جوج على ثلاثة؟ شحال هي جوج مقسوم على ثلاثة؟ 0.6666 واقيلا، ياك؟ 0.0666 مول. يلا جي نسولكم، الا قارنتي هاد القيمه وهاد القيمه، شكون القيمه اللي صغير؟ X max 2. غنقولها ليه، غنقول ليه x max 2، غنقول ليه x max 2 inférieur à x max 1، inférieur à x max 1. Donc x max ما كتبقاش واحد وجوج، كتولي غير x max. X max égal la valeur اللي صغيره اللي هي 0.66. وشنو هي الوحده؟ مول. ونزيدكم واحد النقطه مهمه ديال كيفاش كنلقاو le réactif limitant. شتي هذا اللي لقينا عنده x max هو le réactif limitant. غنقول ليه et هذا اللي هو Cu، et Cu هو شكون؟ هو le réactif limitant. استاذ، فهمت وما فهمت شويه، داكشي تشاش كيفاش؟ شوف، انا غنمشي معاك دقه دقه، راه ما كنزرب عليك، ما كنقز معاك الامور ما والو، غادي معاك بشويه بشويه باش تفهم. صافي استاذ، الا كانوا متساويين، كانت هذه ثلاثة وهذه ثلاثة، صافي x max هي ثلاثة. وشكون هو le réactif limitant؟ بجوج، يعني هذا وهذا غيصيروا في دقه واحده. صافي، مزيان مزيان. ها انتم الدراري، طابلو تكلمنا عليه. كيفاش كنلقاو l'avancement maximal؟ سهله، كنقول هذا égal zéro وهذا égal zéro وكنحل المعادلتين بجوج، و la valeur الصغيره راه هي x max. صافي، وإلا خرجوا متساويين راه هذيك هي x max. مثلا خرجات واحد واحد، شنو هي x max؟ هي واحد. خرجات جوج جوج، شنو هي x max؟ هي جوج. خرجات سبعة سبعة، شنو هي x max؟ هي سبعة. خرجوا مختلفين، غناخذوا القيمه اللي صغيره. مفهوم؟ مفهوم. استاذ، عافاك عافاك، زيدنا شي مثال كيتحط في الفروض. يلا شوف المثال اللي غندير دابا، والله تا ممكن انك تصادف معاه في الفرض. حلفت لك بالله وقلت لك اقسم بالله ممكن تلقاه عندك في الفرض. انا دابا قلت لك لان بزاف ديال les profs كيحطوه في الفرض، فرد معايا البال الله يعطيك الخير وتبع معايا مزيان اش غادي ندير دابا. حاليا غنعطيكم مثال كيتحط بزاف في الفروض، اللي هو هذا المثال هذا. ها هو، غناخذوا هذه المعادله هذه، غادي ناخذوا هذه المعادله، غناخذوا I 2، I 2 زائد 2 S 2 O 3 2 moins. كيعطينا 2 I moins، 2 I moins زائد S4، S4 O6 2 moins. صافي، مزيانه الدراري؟ ها انتم ركزوا معايا مزيان، الله يعطيكم الخير، الله ينجحكم. راه قلت لكم بلي ان هذا الموسم الدراسي دغيا غادي يدوز، وعقل فين قلتها لك. باقي ما بداش، ياك؟ ملي غيبدا والله حتى دغيا غادي يدوز. غتحل عينيك، غتسدها، غتلقى شهر 4 وصل. كيفاش؟ الله اعلم. حيتاش فيه بزاف ديال العطل وفيه Coupe d'Afrique، وعاوتاني غتبقاو تبعين ديك اللعيبه، سير سير سير، ماتش مورا مورا ماتش، ومشى دغيا دغيا، غيسالي دغيا. المهم ما عليناش. افتراضا قلت لك بلي ان هذا عنده 0 1، شحال عنده؟ 0 1، وهذا عنده 0 4. دراري، يلا قول لي عافاكم، كلشي جاوبني دابا، كلشي كلشي بدون استثناء. اشنو غنحط هنا في ال tableau d'avancement؟ اشنو غنحط هنا في ال tableau d'avancement؟ اشنو غنحط هنا في ال tableau d'avancement؟ شوف، اللي كيتفرج معنا في ال live وما جاوبناش وكان فاهم هاد الشيء وما جاوبناش، الله يعطيه الزوب في سنينات، قول امين. اشنو غنحط هنا؟ اشنو غنحط هنا؟ zéro، برافو عليك. راه قلت لكم بلي ان هادو كيتسماو متفاعلات. فحال جبتي دابا، اش جبتي دابا؟ النعناع وجبتي السكر وخلطتيهم. واش في الاول كان عندك اتاي؟ لا، مازال ما كانش. اذا مازال ما كانش، على قولة الله كبار، كنديروا zéro، يعني النواتج باقي ما تكونوش، وهنايا zéro. برافو عليكم. في l'état intermédiaire، في الحالة الوسطيه، شنو غندير هنا؟ 0 1 moins. استاذ، هنا ما عندي والو. الا هنا ما عندك والو كدير ناقص x. مزيانه مزيانه. هنا شنو عندي؟ عندي 0 4، غندير 0 4 moins. اش عندك هنا؟ 2، غندير moins 2 x. برافو عليك. استاذ، النواتج اش غنديرو فيهم؟ اشنو حرف هذا؟ جوج، غندير جوج x. بدينا كنشمو ريحه اتاي، الريحه عطات، بدا كتكون شي حاجه، 2 x. صافي، هنا اش غيكون عندنا؟ x. مزيان، برافو عليك. دابا غنشوفو l'état final ولا l'état max، فحال فحال. غادي نديرو 0 1، غادي نديرو 0 1 moins x F، وهنا غنديرو 0 4 moins 2 x F. كاين اللي كيدير x max، جواب صحيح في الدرس الاول، ما كاينش مشكل. 2 x F، وهنا غنحطو x F. دابا بغيت نسولكم واحد السؤال: كيفاش غنلقاو l'avancement maximal و le réactif limitant؟ ساهله، والله حتى ساهله. وهانتوما ردوا معايا البال كيفاش غادي نلقاوهم. انا غنديرهم بالزربه وانت غتفهم معايا كيفاش غادي نلقاوهم. غادي نقول ليه on suppose، نفترض ان، on suppose بلي ان هاد I 2 مالو؟ هو le réactif limitant، هو المتفاعل المحد. وإلا كان هو المتفاعل المحد، انت راك فاهم، كنديرو هاد 0 1، 0 1 moins، كنسميو هادي x max، وغنسميوها x max واحد، x max واحد égale شنو؟ zéro. وكنرجعو عند الاخرى، هادي، وكنقول لي حتى هي on suppose بلي ان هذا هو le réactif limitant. هاي نديرو حنا هنا نيت في السطر، on suppose بلي ان شنو؟ بلي ان هذاك S 2 O 3 2 moins مالو؟ هو le réactif limitant، هو المتفاعل المحد. يعني شنو هادشي؟ شنو معناتو؟ معناتو بلي ان هاد 0 4، 0 4 moins 2 x max، وغنسموها x max 2، x max 2. استاذ، واللي قلبهم، اللي سمى هادي x max 2 وهادي x max 1، ماشي مشكل. المهم هو ان كل وحده فيهم راه عندها x max. هادي x max 1، هادي x max 2، ولا هادي x max 2، هادي x max 1، ماشي مشكل هادشي. سؤال، غنحلوا المعادله، غنجيبو 0 1 لهاد الطرف، غتولي عندي ناقص x max 1 égale moins 0 1. غنحيدو ال moins مع ال moins، غتبقى عندي x max 1، x max 1 كتساوي 0 1 و 0 1 مول، 0 1 مول. اجي نشوفو هنايا، غنجيبو 0 4 للطرف الاخر، شنو غيولي عندنا؟ moins 2 x max 2، moins 2 x max 2 égale moins 0 4. مزيان مزيان. اذا x max 2 égal، غنختزلو ناقص مع ناقص، غتبقى 0,4 divisé par 2، غتخرج x max 2 est égal 0,2. 0,2 شنو هي هادي؟ مول. دراري، قلت لكم غندير واحد المسابقة كذلك في هذا ال live، ياك؟ ها بشوية عليك. شكون القيمة اللي صغيرة هنايا؟ غنقول ليه x max 1، x max 1 inférieur à x max 2، inférieur à x max 2، لان هاد la valeur صغر من هادي. Donc معنات هادشي شنو؟ Donc x max ما غتبقاش ديك واحد وجوج، لا، كتولي غير x max، وكناخذوا la valeur اللي صغيرة اللي هي شحال؟ 0 1. 0 1 شنو هي الوحدة ديالها؟ مول. وإلا سولتكم شكون هو le réactif limitant، شكون هو المتفاعل المحد، شكون هو le réactif limitant، شكون هو المتفاعل المحد، شكون هو المتفاعل المحد؟ غيكون هو هذا اللي هو I2. المتفاعل المحد هو شكون؟ هو I2. اذا الدراري، نتمنى ان هادشي يكون واضح. دابا غنعطيكم واحد المسابقة اللي عليها قلنا جائزه، عليها cadeau، عليها cadeau، عليها cadeau. ولكن اسمع، من شروط المسابقة هو انك تجاوبني دابا في les stories، ماشي في les stories بطبيعة الحال، في les commentaires، وتكون déjà دير partager. اذا اول حاجة هو انك خاصك دير partager وتخلي عندك screen. منين ت partager دير screen، باش الا ربحتي نقول لك وريني ال screen. ها انت فهمتي. دراري، الى حدود اللحظة واش الامور واضحه؟ واش الامور واضحه؟ جاوبوني في les commentaires. اذا انتم الدراري، partager مع صحابك ودير screen. غنعطيكم واحد المثال، اللي غيجاوبني هو الاول غادي يربح. الاول، الاول اللي غيجاوبني في هذا ال live هذا، في ال live اللي غيجاوبني في ال live ربح، مبروك عليه. صافي، يلا دابا غادي نعطيكم المثال اللي عليه، اللي غنشوف شكون هو اللي غيخرجو. مثال بسيط. انت استاذ، غادي ناخذ واحد المثال. مثلا غادي ناخذ هاد المره، غادي ناخذ هاد المعادلة هادي اللي فيها Zn. هادي معادلة غتكون مختلفة على اللي درنا دابا شويه، فيها واحد الحاجة اللي خصكم déjà عارفينها وانا غنشرحها لكم. 2 H3O plus، H3O plus كيعطينا Zn 2 plus، Zn 2 plus زائد H2، زائد H2 plus H2O. ناري، كاين ثلاثة. اييه، كاين ثلاثة. غير ورد البال، رد البال عافاك. هذا solide، هذا aqueux، هذا كذلك aqueux، هاد H2 gaz، وهذا اللي هو H2O liquide. صافي، مزيان مزيان استاذ. هذا liquide، هذا غاز، هذا Zn 2 plus، هذا H3O plus. مزيان مزيان. وهذا اللي هو Zn اللي هو solide. صافي صافي. مثلا غادي نعطيكم بلي ان هذا عنده 0.3، عنده 0.3، هذا عنده شحال؟ 0.3، وهذا عنده 0.2. يلا، شكون فيكم في les commentaires اللي غيقول لي شكون هو le réactif limitant؟ شكون هو le réactif limitant؟ شكون هو المتفاعل المحد؟ اول commentaire، اول commentaire غادي ناخذوه معنا. تشك تشك تشك. اول commentaire، اول commentaire غادي ناخذوه معانا. اول commentaire غادي ناخذوه معانا. انا كنشوف les commentaires هنايا. لا لا، شوف شوف الدراري، انتم سمعوني مزيان عافاكم باش تفهموا السؤال بعدا. كاين سولتكم على شكون هو le réactif limitant، شكون هو le réactif limitant، وقول لي شحال كيساوي x max. صافي، شحال هو x max وشكون هو le réactif limitant؟ صافي، وانت ربحتي. غطلع طلع سميتك هنا، غندير تشك. صافي، اذا عقل مزيان، شكون هو le réactif limitant وشكون هو l'avancement maximal. صافي، يعني شحال كيساوي l'avancement maximal وشكون هو le réactif limitant. يلا. طران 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 طران. كتقول لي Z R جواب خاطئ، راه كتخربق. ترى قلنا لك عطينا جوج، عطيناك سؤال فيه جوج ديال الحوايج، جوج ديال الحوايج، تعطينا X max و le réactif limitant، راه كتخربق. باق باق باق، ها هي واحد ايه، برافو عليك، ما عندي ما يتسالك. ها هي جاوباتنا، غندير لها طرن طرن enregistrer. شباب اول حاجة ردوا معايا البال، دابا نتوما عندكم هنايا اول حاجة هاد H2O ياك. الا كان عندكم في l'équation de la réaction او l'équation bilan الماء اللي هو H2O كنديرو en excès، يعني انه كاين باش كاين بوفره ما كيساليش. في عوض ما نديرو zéro غنديرو اش؟ غنكتبو en excès. صافي شباب، en excès او لا excès يعني يوجد بوفره. في النواتج غنديرو 0 0 كيف ما هو معروف. هنا غنديرو 0.3 moins x، هنا غنديرو 0.2 moins 2 x، وهنا غنديرو x، وهنا غنديرو x، وهنا غنديرو en excès. صافي هنا غنديرو اش؟ 0.3 moins x F، هنا غنديرو 0.2 moins 2 x F، moins 2 x F، وهنا غنديرو x F، وهنا غنديرو x F، وهنا غنديرو en excès. صافي شباب، واضحة استاذ. الاشارة الدراري باش ما ننساش، باش ما ننساش، الله يعطيكم الخير. شحال من واحد كيسولني باش ما ننساش، اسمع مزيان. عرض التفوق راه بدينا التسجيل فيه، عرض التفوق اللي بزاف منكم تواصل معايا باش يعرف معلومات عليه، راه بدا التسجيل فيه. غتخلي غير message في هذا الرقم هذا اللي هو 07 07 72 89 55 99. وانا كل نهار غنبقى ندير live، غنبقى نعزل منكم واحد، في كل live غنعزل منكم واحد غادي يربح معنا العرض. صافي. اشنو كاين في هذا العرض هذا؟ فيه شرح الدروس وانجاز التمارين بطريقة اللي هي زوينة، يعني كنديروا فيها جميع الفقرات ديال الدرس وكنديروا فيه تمارين بزاف. صافي. غتخلي message في هذا الرقم هذا اللي هو 07 72 89 55 99. صافي، باش تعرف طريقه التسجيل في العرض. دابا خليك معنا باش نشرح ليك كيفاش غنخدموا هذا المثال هذا، وكيفاش غنلقاو X max، وكيفاش غنلقاو le réactif limitant. ها نتوما كيف ما جرت العادة كنفترضوا بان هذا هو le réactif limitant. كنقول لي on suppose، on suppose دراري ماشي دابا، ماشي دابا، ماشي دابا الدراري، ماشي دابا، اصبروا يسالي ال live وانا غنجاوب كلشي، اصبر. On suppose بلي ان Zn هو le réactif limitant. استاذ امتى الحصة الاولى؟ الحصة الاولى غتكون في هذا الشهر هذا اللي هو شهر 8. صافي. وكنفترضوا بلي ان اش، وكنفترضوا عاوتاني بلي ان اش، بلي ان H3O plus هو le réactif limitant، هو le réactif limitant. C'est-à-dire شنو؟ كنديروا هاد 0.3 moins x max وكنسميوها X max 1 égale 0، وكنديروا هذه اللي هي 0.2 moins 2 x max وكنسميوها X max 2 égale 0، وكنحل l'équation الاولى و l'équation الثانية. واخا الا جبنا 0.3 لهاد الطرف غتولي عندي moins X max 1 moins X max 1 égale moins 0.3. الا حيدنا ال moins مع ال moins غتبقى عندي X max 1 X max 1 égale 0.3 0.3 مول. مزيان. دابا اجي معايا لهاد المثال الثاني، غنردو هادي لهاد الطرف، غتولي عندي moins 2 moins 2 X max 2 moins 2 X max 2 égale moins 0.2. الا اختزلنا ال moins مع ال moins غنديرو X max 2 X max 2 est égal 0.2 divisé par 2، اللي عنده calcul غتخرج هي 0.1. اذا X max 2 est égal 0.1 مول. دراري شكون هي la valeur اللي صغيرة؟ واش X max 1 ولا X max 2؟ راه هي X max 2. اذا غنقول ليه بلي ان X max 2 X max 2 inférieur à X max 1، وهنا غنقول ليه بلي ان غنقول ليه donc. Donc x max ما بقاتش واحد وجوج، كنقولوا x max égale 0,1، والوحدة شنو هي؟ Mole. Et le réactif limitant, c'est شكون هو؟ هو اللي عنده x max 2، يعني هو H3O+، هو المتفاعل الموحد، هو H3O+. دراري شوف، سمعني مزيان. اي واحد معنا في هذا ال live هذا حاول تاخذ واحد screen، 3 2 1 تشك، وانا غنعزل منكم واحد في les stories، واحد في les stories اللي غيطاكيني غنعزلو حتى هو كذلك يدخل معنا العرض. صافي الدراري، اذا 3 2 1 تشك، طاكينا عندك، كتب هنا شي message زوين، شي حاجة كتموتيفينا باش غدا نديرو live كذلك، ونتلاقاو غدا ان شاء الله. 3 2 1 تشك، 3 2 1 تشك. وهنيئا للتلميذه ايه اللي فاز معنا ب 500 درهم. الله يعاونكم، تهلاو في راسكم، نلتقي في live قادم، في live قادم. الله يعاونكم.